Azul fellawen. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله la vidéo تاعي تلقاكم لاباس عليكم. نحييكم ال confinement هذا، رانا كاع في ديور en confiné avec la famille bien sûr. voilà، دوك ندير له مع الولاد، حبوا البطبوط. اليوم رانا عقب غير طياب. قولوا لي في التعليق اذا راكم كيف كيف ولا كيما انا ولا غير انا مع الولاد دورناها كوزينه. voilà، اليوم نديرو البطبوط. البطبوط تاعي عندي المقادير، عندي 3 كيلات، انا قست بهذا ال verre هذا. عندي 3 كؤوس تاع فرينه، 2 كؤوس تاع سميد رقيق، هاو سميد extra fin. عندي شوية ملح، مغرف سكر، 2 مغارف تاع حليب بودره، 2 مغارف تاع الزيت، شوية ملح bien sûr، paquet levure chimique. دعيو ضغط قبايليت سعير 3 الفيران الفرينه، 6 الفيران سميد رقاق وين وعراك، ثاغنجاوت السكر، شي طحن الملح، سنة غنجاوين تمتونت، ماشي غنجاوت ثم سنة غنجاوين، 2 مغارف كبار تاع خميرة الخبز. عندي سعر paquet la levure chimique، سعر سنة غنجاوين الزيت، سنة غنجاوين ناث غنجاو دوزكن نويفكي اللحظة سعر غمان bien sûr. تجمع ال mélange ايا نكا تيتجمع ال mélange ايا تيتجمع سوا ماني حمان هاد الجغا ديالي، ومن بعد تقلا وتيتسينا مكي نعرك عرك خثا الا قد لازم يتعجن، لازم يدلك يدلك bien باش يولي فارغ من الداخل. نروح نكمل الطريقه، نكمل الوصفة ومن بعد نوليو. نروح غا تيتجمع هاد الجغا ديالي ومن بعد تنقل. هاي la pâte تاع البطبوط تاعي راهي، شوفوا كيفاش طلعت. نحيها فوق ال plan travail، ندير لها شوية la farine، نعجنها ومن بعد نشوفوا كيفاش نديروا لها. نوليو البنات. la pâte البطبوط تاعي كي طلعت، ومن بعد خليتها تخمر، ومن بعد ديغازيتها، من بعد دلكتها bien sûr، لازم تتعجن bien. ومن بعد خليتها المرة الثانية تطلع، ومن بعد كي طلعت درتها هكذا des boules هكذا، خرجت لي 16 حبه. ومن بعد نديرها هكذا بالحلال، انا ما نديرش la farine، ما نحلهاش ب la farine، juste هكذا. ومن بعد ندير في سنيوه ولا شوية la farine باش ما يلصقوش، نخليها تخمر ومن بعد نطيبوها في الطاجين. كمي غا كنت تفهم قبايليت. كمي تولي la pâte ندير لهم تروي غا كنتوليا، ومن بعد رزي غا سالوي. سرسختي ديك سوف ال plan travail داك سوف طابله عركات يمي ثموك تلكوغانت. ومن بعد مي تعرك جات تولي ويسمر ثاين، ومن بعد كمي تولي ويسمر ثاين رزي غا سالوي سوف غدا كاين les boules كايا خما كاين les boules نتيني تيحبوا ينا كايا سوف غاد 16. ومن بعد قليل مسلخ انت كاين كنت غير الفرينه، ها مسلخت بلا la farine، تبدد ما السنيوه السكر la farine ولا باش نطض نتا كان هاد تجغد اللي تغني pour la troisième fois. ومن بعد تسوق طاجين، ومن بعد نقول اوكتي sinon راني كنخدم la farce. شوفوا البطبوطات تاعي راني نطيب فيهم في الطاجين، شوفوا ما شاء الله جاو منفوخين. voilà، نطيب فيهم هكذا، انا نكملهم نطيبهم بعد نشوفوهم كيفاش نعمروهم. هي الحشوه انا كذا نسويا ثي مضلوعيني وثي بسطاح كي ستيسماميا الفاكهة كي غنسويها، ومن بعد تنلدي الوحيد تنشر داخل la farce. نكملوا البطبوط تاعنا. هذه الحشوه درت هنا جوج جزرات ربيتهم، شوية زيتون مقطع، شوية maïs، خياره ربيتها تاني. هنا ربع ربع تاع ال blanc poulet، درت له فيه شوية زيت زيتون، شوية ملح، فلفل كحل، كركم مع les épices spécial poulet مع السكنجبير حتى طاب. من بعد قطعته هكذا صغير، درت لهم ملح مع l'assaisonnement bien sûr. هنا سلطه، درت سلطة خضراء. هنا عندي وليدي يحب الكاشير، ربيت هكذا الكاشير. عندي مايونيز، اللي يحب يدير مايونيز. هاي البطبوطات تاعي صح جاوني خفاف بصح ماشي هكذا هاني حبيتهم. شوفوا كيفاش جاو داخل، بصح ولا ما هكذا حبيتهم، ما جاونيش كيما حبيتهم، سخونين بزاف. دوك نعمرهم، نوليو نشوفوهم في طبق التقديم. البطبوط تاعي راهو واجد، شوفوا كيفاش جا، عمرته، ها وي هاوليك. شوفوا هذا درت له هذيك الكاشير داخل، درت la salade. درت هذيك la farce. شوفوا كيفاش جا، bien sûr accompagné مع les jus، مع الكازوز pour les enfants. يعني راهم في زوج les jus، هذا ال jus تاع العنب، هذا ال jus d'orange. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. قعدوا في الدار.